صباح الخير يا أطفالي الأعزاء. النهاردة أنا جاية لكم معايا قصة الارنب بيتر بمناسبة العيد. كل سنة وانتم طيبين. جايبه لكم معايا أصحابي الحلوين هنا، وجايبه لكم معايا مستر هابي. مستر هابي هيحكي لكم القصة بالإنجليزي وأنا هترجمها لكم بالعربي. صباح الخير يا مستر هابي. هلو. دلوقتي ممكن تحكي لنا القصة بالإنجليزي عشان أترجمها للأولاد؟ ما بفهمش عربي. خلاص احكيها بالإنجليزي وأنا هترجم العربي. يلا معايا. حاضر. Peter Rabbit. قصة الأرنب بيتر. Once upon a time there were 4 little rabbits, and their names were Flopsy, Mopsy, Cottontail and Peter. في يوم من الأيام كان يا مكان كان في 4 أرانب صغيرين. كان فيهم واحد اسمه فلوبسي، والتاني اسمه مابسي، والتالت اسمه كوتن تايل زي ديل القطن كده، وبيتر. They lived with their mother in a sandbank underneath the root of a very big fir tree. كانوا عايشين مع مامتهم في تحت شجرة عاملة زي شجرة الكريسماس كده. الشجرة دي تحتها رملة وهم كانوا عايشين فوق الرملة ديت. Now, my dears, said old Mrs. Rabbit one morning, you may go into the fields or down the lane, but don't go into Mr. McGregor's garden. Your father had an accident there. He was put in a pie by Mrs. McGregor. قالت لهم يا حبايبي انتوا ممكن تروحوا تلعبوا في اي حتة انتوا عايزينها، في الحقول او تتمشوا في الاماكن المختلفة، لكن ابعدوا عن حديقة مستر ماكراجر لان مستر ماكراجر طبخ باباكوا في فطيرة، فابعدوا عنها خالص. Now run along and don't get into mischief. I'm going out. قالت لهم دلوقتي يلا اطلعوا روحوا العبوا، بس اوعوا توقعوا نفسكم في اي اذى واي مشكلة عشان انا خارجة. Then old Mrs. Rabbit took a basket and her umbrella and went through the wood to the baker's. She bought a loaf of brown bread and 5 currant buns. راحت مسز رابت اللي هي سيدة الأرنبة، خرجت وخدت معاها الباسكت عشان تروح السوق، وراحت شارية من هناك عيش خبز لونه بني، وراحت شارية 4 خبز صغيرين مدورين كده، وفيهم ريزنز، فيهم زبيب اسود. Flopsy, Mopsy and Cottontail were good little bunnies. They went down the lane to gather blackberries. فلوبسي ومابسي وكوتون تايل التلاتة الحلوين الصغيرين اللي بيسمعوا الكلام راحوا رايحين يجمعوا يجمعوا بيريز اللي هي توت من الشجرة. But Peter, who was very naughty, ran straight away to Mr. McGregor's garden and squeezed under the gate. لكن بيتر ما بيسمعش الكلام. هيعمل ايه بيتر؟ راح رايح لحديقة مستر ماكراجر اللي امه قالت له ما تروح لهاش، وراح نازل تحت البوابة، زنق لغاية ما طلع من تحت البوابة. First he ate some lettuces and some French beans, and then he ate some radishes. اول حاجة راح واكل خس يم، وبعد كده كل فاصوليا خضراء، وبعد كده كل لفت احمر، وبعدين ايه اللي حصل بقى يا مستر هابي؟ Then, feeling rather sick, he went to look for some parsley. بعد كده معدته بدأت توجعه لانه كل كتير. بعدين قال اعمل ايه؟ راح مدور على بقدونس عشان ياكله. But round the end of a cucumber frame, who should he meet but Mr. McGregor? لكن وهو ماشي بيدور عند الخيار، بس لقى مين؟ لقى مستر ماكراجر بشحمه ولحمه. Mr. McGregor was on his hands and knees planting out young cabbages, but he jumped up and ran after Peter, waving a rake and calling out, "Stop, thief!" مستر ماكراجر كان قاعد على رجليه وركبه بيزرع كرومب، بس اول ما شاف بيتر راح نغطت مرة واحدة، وراح جايب مجرفة معاه وقعد يجري ورا بيتر وقال له امسك حرامي. Peter was most dreadfully frightened. He rushed all over the garden, for he'd forgotten the way back to the gate. بيتر راح كان خايف قوي، قعد يجري وراح رايح الناحية التانية من الجنينة، ونسي مكان الخروج من الحديقة. He lost one of his shoes amongst the cabbages, and the other shoe amongst the potatoes.
واحدة من الجزم بتاعته وقعت ما بين الكرنب والتانية وقعت ما بين البوتيتوز البطاطس. After losing them, he ran on 4 legs and went faster, so that I think he might have got away altogether if he had not unfortunately run into a gooseberry net and got caught by the large buttons on his jacket. It was a blue jacket with brass buttons, quite new. بعد كده راح بيتر قعد يجري على رجليه الأربعة كلهم بسرعة بسرعة، وكان ماشي كأنه هرب من مستر ماجراجر خلاص. لكن وهو فاكر نفسه انه خلاص فلت، راح ممسوك في شبكة بتاعت نبات الجوزبري، ده شبه العنب بس مختلف عن العنب. راحت ماسكة فيه، وبعدين لما اتمسك في الشبكة راح الجاكيت بتاعه والزراير بتاعت الجاكيت بتاعته النحاس راحت ماسكة في الشبكة. Peter gave himself up for lost and shed big tears, but his sobs were overheard by some friendly sparrows, who flew to him in great excitement and implored him to exert himself. بيتر زعل قوي، لقى نفسه خلاص اتزنق ومش عارف يطلع، بدأ يعيط وبعدين العصافير الصغيرة سمعته قالت ايه ده، راحت جرية عليه قالت له انت مالك زعلان ليه، لازم تطلع نفسك، لازم تعمل. Mr. McGregor came up with a sieve which he intended to pop upon the top of Peter, but Peter wriggled out just in time, leaving his jacket behind him. مستر ماجراجر جه بغربال وكان عايز يحطه فوق بيتر عشان يوقفه عشان ما يعرفش يجري، لكن بيتر راح عامل كده وراح طالع مرة واحدة والجاكيت بتاع بيتر طلع في الغربال. And rushed into the tool shed and jumped into a can. It would have been a beautiful thing to hide in if it had not had so much water in it. بيتر رايح جاري في الجنينة، فلقى مكان فيه اللي هو بيبقى فيه العدة وفيه الحاجات اللي بيستخدمها الناس اللي هم الكبار اللي بيصلحوا وبيعملوا الحاجات. راح جاري فيها وراح مستخبي في كان زي بتاعة كده بتتحط فيها بتسقى فيها الزرع، بيبقى فيها مية الزرع. راح هو جاري وراح داخل فيها. كانت حاجة كويسة قوي ان هو ممكن يدارى فيها، لكن كانت مليانة مية فغرقته مية. Mr. McGregor was quite sure that Peter was somewhere in the tool shed, perhaps hidden underneath a flower pot. He began to turn them over carefully, looking under each. Presently, Peter sneezed. Catchoo! Mr. McGregor was after him in no time. مستر ماجراجر كان متأكد ان بيتر موجود هناك، وقال ان وفي نفسه قال ان هو اكيد مستخبي تحت الزهور اللي هو البطس اللي بيتزرع في الزهور. فقعد يشيلهم واحده واحده ويبص تحتيهم يشوف اذا كان بيتر مستخبي ولا لا. وبيتر راح مره واحده عامل حتشي، فمستر ماجراجر سمعه وبعدين بقى وراه على طول. And tried to put his foot upon Peter, who jumped out of a window, upsetting 3 plants. The window was too small for Mr. McGregor, and he was tired of running after Peter. He went back to his work. بعدين بيتر راح ناطط مرة واحدة وهو من الشباك، وهو بينط كان فيه نباتات مزروعة راح توقع مرة واحدة مكسورة، ومستر ماجراجر كان خلاص نفسه اتقطع من كتر الجري ورا بيتر. راح راجع لشغله تاني. Peter sat down to rest. He was out of breath and trembling with fright, and he had not the least idea which way to go. Also, he was very damp with sitting in that can. بيتر قعد وكان يستريح وهو بينهك وبيترعش وخايف and had no the least idea. ما كانش عنده أي فكرة يروح أنهي ناحية، وكان مبلول قوي عشان قعد على الكان اللي كانت مليانة مية. After a time he began to wander about, going lippity-lippity, not very fast, and looking all around. بعد شوية قعد يمشي بيحاول يدور على الطريقة اللي يخرج منها، فمشي قعد يتمشى بالراحة وبيبص بيشوف أي مخرج. He found a door in a wall, but it was locked, and there was no room for a fat little rabbit to squeeze underneath. لقى باب كبير كده،
بس الباب ده كان مقفول وما كانش فيه مكان صغير تحتيه عشان الارنب التخين يعرف ينزل تحت الباب ويدخل. An old mouse was running in and out over the stone doorstep, carrying peas and beans to her family in the wood. Peter asked her the way to the gate, but she had such a large pea in her mouth that she could not answer. She only shook her head at him. Peter began to cry. كان في فار صغير عجوز كان ماشي، وبعدين كان شايل بسلة كتيرة، وبعدين راح بيتر جاي عشان يسأله يقول له هو فين باب البوابة، بس هو كان في بقه بسلاية كبيرة قوي فمعرفش يتكلم، فراح حاطط راسه بس. بيتر زعل قوي وقعد يعيط. Then he tried to find his way straight across the garden, but he became more and more puzzled. Presently he came to a pond where Mr. McGregor filled his water cans. A white cat was staring at some goldfish. She sat very, very still, but now and then the tip of her tail twitched, as if it were alive. Peter thought it best to go away without speaking to her. He had heard about cats from his cousin, little Benjamin Bunny. بعدين بيتر وهو ماشي لقى قطة بيضة واقفة بتراقب السمك الزينة اللي بيعوم في بحيرة صغيرة. القطة كانت ساكتة خالص مستنية سمك الزينة، شكلها كانت عايزة تصطاده، بس كان ديلها ساعات بيتحرك ويعمل كده. بيتر كان عايز يكلمها عشان يسألها برضو، بس بعدين افتكر ان ابن عمه بنجامين قال له خلي بالك من القطط اخلاقها وحشة شوية، فبعد عنها. He was back towards the tool shed, but suddenly, quite close to him, he heard the noise of a hoe. Scritch, scratch, scratch, scritch. Peter scuttered under the bushes. But presently, as nothing happened, he came out and climbed upon a wheelbarrow and peeped over. The first thing that he saw was Mr. McGregor hoeing onions. He turned his back towards Peter, and beyond him was the gate. بيتر رجع للمكان اللي هو فيه العدة اللي بتاعت مستر ماجراجر، وكان بيحاول يستخبى، بس هو واقف كده سمع صوت خربشة شك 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 شك. لقى مستر ماجراجر برضو شغال على الأرض. راح هو في ساعتها طلع قاعد على عربية بعجل كده، كان مستخبي بس بيطلع كده بالراحة يبص، وبعدين بص لقى مستر ماجراجر كان بيزرع البصل. بعد كده اول ما مستر ماجراجر بص على بيتر لا بيتر بص لقى البوابة ورا مستر ماجراجر على طول، بوابة الخروج. Peter got down very quietly off the wheelbarrow and started running as fast as he could along a straight walk behind some blackcurrant bushes. Mr. McGregor caught sight of him at the corner, but Peter did not care. He slipped underneath the gate and was safe at last in the wood outside the garden. بيتر مشي بالراحة على ساب العربية اللي هي كانت بتمشي ديت، وبعدين اول ما جه يطلع بره وجنب اللي هو زرع العنب الاسود، كان مستر ماجراجر شافه على طول، لكن بيتر خلاص كان جري زي الرهوان وطلع من بره باب الجاردن. Mr. McGregor hung up the little jacket and the shoes for a scarecrow to frighten the blackbirds. مستر ماجراجر راح معلق الجاكيت بتاع بيتر ومعلق الجزمة بتاعته، بقى شكله زي خيال المآتة زي الفزاعة كده، عشان يخوف الطيور انها تيجي تاكل النباتات بتاعته. Peter never stopped running or looked behind him until he got home to the big fir tree. بيتر ما بطلش يجري وما بطلش يبص حواليه لغاية ما رجع للشجرة اللي هو عايش تحتها تاني. He was so tired that he flopped down upon the nice soft sand on the floor of the rabbit hole and shut his eyes. كان تعبان قوي، راح رامي نفسه على الرملة بتاعته وراح مريح وقفل عينيه. His mother was busy cooking. She wondered what he had done with his clothes. مامته كانت بتطبخ وبعدين بصت لقيته مش لابس حاجة، قالت ايه ده، هي هدومه راحت فين؟ It was the second little jacket and pair of shoes that Peter had lost in a fortnight. كان تاني جاكيت وتاني جزمة كان بيتر يضيعها في خلال اسبوعين بس.
I'm sorry to say that Peter was not very well during evening. His mother put him to bed and made some chamomile tea, and she gave a dose of it to Peter. بالليل كان بيتر عيان من كتر اللي هو مر بيه خلال اليوم، وكان مرهق قوي، فنام ومامته عملت له شاي بالكاموميل عشان يشربه عشان يريحه. 1 tablespoonful to be taken at bedtime. عملت له معلقة واحدة من الكاموميل ياخدها قبل ما ينام. But Flopsy, Mopsy and Cottontail had bread and milk and blackberries for supper. لكن فلوبسي ومابسي وكوتن تيل كان عندهم لبن وعيش جميل بالريزنز كلوه قبل ما يناموا. The end. النهاية. أصحابي أرجو إن انتوا تكونوا استمتعتوا بالقصة دي النهاردة زي ما أصحابي اللي قاعدين هنا استمتعوا بيها. شكرا ليكم، وقابلكم مرة تانية بقصة جديدة. الله أعلم هتكون إيه. خليكم معايا، مع السلامة.